يا صباح الفل، صباح العسل، صباح الياسمين. عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا من الفيديو بتاع المرة اللي فاتت. مش عايزين بقى نقول بقى بتاع امبارح عشان انا ما نزلتش حاجة امبارح. عايزة اقول لكم وحشتوني جدا جدا، ويا رب كلكم تكونوا بخير. وعايزين نتكلم في ايه؟ هتكلم معاكم في حاجات كتير جدا، بس عايزة قبل بس ما نبتدي الفيديو كده مع بعض كده نبقى بقى ايه. يلا انزلوا اعملوا لايك بسرعة بسرعة، واي حد جديد ينزل يشترك في القناة عشان انا واثقة ان القناة هتعجبكم. فيلا بينا نشوف النهاردة يومنا يكون ماشي ازاي، بنعمل ايه، اكلتنا ايه النهاردة، غدانا ايه النهاردة. طب هتعملي ايه في يومك النهاردة؟ بصوا بقى هنبتدي مع بعض. هقول لكم بقى ان احنا النهاردة يعني انا بمنتج الفيديو ده النهارده، ده صورته امبارح بالليل فما بنتجه النهارده. عايزه اقول لكم ان الاجواء شتويه قوي، والجو بقى بدأ يبقى برد عندنا النهارده. احنا النهارده قايمين بقى مطر، ما اقولكوش. الدنيا كانت غرقانه مطر، والجو فيه سقعه كده. فهو ده بقى الاجواء بتاعه الشتاء بدأناها. فما حدش يقول لي بدأناها بدري عشان احنا بدأناها متأخر جدا، احنا في شهر 11. فاللي هو بس يا رب تفضل على كده، ما يقعدش بقى يرجع يحرر تاني ويبرد تاني ويحرر تاني ويبرد تاني، عشان الموضوع ده بجد بيتعب الواحد وبيتعب الأطفال. فيا رب نفضل بس على كده. وحشتوني جدا جدا، ونفسي اتكلم معاكم ونفتح احكي لكم حاجات كتير. وعايزه اقول لكم كل يوم حكاوي جديده، وكل يوم بنعيش يوم جديد بحكاوي جديده، بتفاصيل جديده، بحاجات حلوه بحاجات وحشه، حاجات تفرح وحاجات تحزن. فالواحد اللي هو ايه، في روح لما تلاقوا في شقة مكركبة ولا شقة متبهدلة، ولا العيال بتلعب ولا العيال بتاكل ولا عيال في روح في البيت. عارفين انتوا الأجواء دي؟ عايزة بس أعرفكم حاجة مهمة جدا جدا جدا. اللي فيديوهات انتساب نازلة النهاردة جامدة جامدة، حلوة قوي قوي قوي. إيه طبعا هي الكل تصور كل حاجة، بس زي ما احنا متعودين يعني. بس انا متأكدة ان هم هينزلوا بعد الفيديوهات دي على طول، هينزلوا ورا بعض مش قبل. انا ببقى واثقة ان قبل ولا بعد عشان ببقى عارفة محملة ايه قبل ايه. اما دول يتحملوا الاول وبعدين التانيين هتحملوا وراهم على طول. فمستنياكم كلكم تشرفوني وتنوروني في الانتساب. فيديوهات حلوه قوي وجامده قوي، والناس اللي محتاره تخش ايه وتخش ايه دي براحتكم، لان كل الفيديوهات حلوه قوي. وبعدين جاوبت لكم على سؤالكم اللي انتوا بتكتبوه. كل فيديوهات الانتساب حلوه جدا جدا وبتنزل بانتظام جدا، وكل ما نعلى من المستوى بيبقى فيديوهات احسن واحسن واحسن. مستنيكم كلكم تشرفوني وتنوروني. هتلاقوا فيديوهات جامده نازله النهارده، فعايزه كل الناس بقى يكبروا عيلتي كمان وكمان ويخشوا يشرفوني وينوروني. وتنزلوا تعملوا اللايك على الفيديو الجامد ده، وتعملوا اشتراك لو مش عاملين اشتراك. ويلا بينا نشوف هنعمل ايه بقى في الاجواء بتاعتنا النهارده، والاحساس الجميل اللي احنا قمنا من النوم عليه. عارفين اللي هو احنا مشتاقين للاجواء الشتويه، لان احنا عندنا هنا في مصر او في القاهره يعني بالاخص. الاجواء عندنا اللي هو مفيش اللي هو مطر كتير، ويمكن اسكندريه كل السواحل البحريه او اللي فيها بحر وكده بيبقى امطار جامده جدا، بيبقى الجو برد جدا. لكن هنا عندنا لا، يعني اللي هو اجواء خريف. عارفين هو الخريف؟ فمستنيكوا بقى كلكم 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 تقولوا لي رأيكم ايه، وعندكم الجو عامل ايه. يعني احنا النهارده بتاريخ النهارده الجو عامل عندكم ايه؟ يعني عندكم مطر؟ طب عندكم برد شويه؟ طب قولوا لي بقى. انا بقى عايزه اقول لكم هو ده كان بالليل، ما الجو ما كانش برد امبارح، الجو كان حر امبارح جدا طول النهار، وكان لطيف بالليل. فاللي هو هتلاقوني بقى لابسه نص كم والجو ده. لكن النهارده يعني لو انا بمنتج اهو الفيديو، الجو برد جدا، بردانين. فبجد بجد الجو كان برد. فيعني خلاص هنبدأ بقى نطلع بقى الشتوي كده، ونلبس حاجات اللي هي الخريفي بقى. انا هشيل بقى الحاجات الصيفي، ونلبس بقى الحاجات الخريفي علشان ما نتعبش بقى ويحصل لناش حاجة. تمام تمام. قولوا لي بقى بتشوفوني من اني بلد، من اني دولة. انا بشكر طبعا كل الناس اللي بيكتبوا لي بيشوفوني منين، بره مصر بجوه مصر. انا محتاجة ان انا اعرف علشان اشكركم. وبعدين عايزة اعرف اخواتي منين. انتوا عارفين هو في حد ما يعرفش اخواته ساكنين فين وقاعدين فين والدنيا عاملة عندهم ايه؟ اكتبوا لي انتوا عاملين ايه، والجو اخبار الجو، وبدأ الجو فعلا يبرد عندكم ولا زي عندنا ولا لا.
ومحتاجة منكم بقى كومنت حلو ودعوة حلوة كده، وتنزلوا تعملوا اللايك. ويلا بينا نشوف بقى الغسيل ونلم الغسيل ونروق الصالة كده، علشان نقعد بقى في مكان نضيف، نقعد بقى كده نشرب حاجة سخنة ونتفرج على حاجة فيلم حلو في التلفزيون، تمثيلية حلوة. عايزة اقول لكم احنا يعني كان زمان بيبقى عندنا الشهر مثلا بتاع رمضان بيبقى التمثيليات الجديدة كلها كانت بتنزل، فكانت بتنزل مسلسلات كتيرة جدا، مش بنلحق بقى نتفرج على ايه ولا ايه نتفرج يعني ايه. لكن دلوقتي خلاص، يعني دلوقتي بقت على طول على طول تمثيليات جديدة، افلام جديدة. بجد الواحد كل ما الجو يعني الدنيا بتتطور والتكنولوجيا بتبقى اقوى، بتبقى يعني كتير، بنحس اكتر ان احنا يعني بيبقى الدنيا بتبقى حلوة والدنيا متفتحة جدا. يعني الحمد لله الكلام ده لو كان على ايامنا زمان، احنا في السن اللي احنا فيه ده كنا هنبقى حاجة تانية خالص. او حظ الولاد بقى اللي طالعين والجيل الجديد ده حظه، يعني حظ التكنولوجيا والدنيا اللي موجودة دي، ده حظهم يعني. فاحنا برضو لسه ما كبرناش، احنا لسه صغيرين على فكرة وكل حاجة، بس بنقول اللي هو السن الصغير، فاهمين؟ الجيل اللي هو بقى الصغير ده. إيه، هنا بقى انا كنت بروق الصالة زي ما انتوا شايفين، وهننشر بقى. المفروض الغسيل ده هيتنشر وفيه غسيل هيتشال كل يوم، غسيل غسيل غسيل. وبعدين في الشتاء بقى ما بينشفش بسهولة، يعني نحط الغسيل عقبال ما يجي ينشف بياخد له يومين كده حلوين كده عقبال ما ينشف، والدنيا بتبقى كده. وبعدين في بقى هدوم مدرسة ولازم فبص موال، انا موال الهدوم دي في الشتاء. هي يعني انا بحب الشتاء جدا. مين بيحب زي مين؟ بتحبوا الشتاء ولا الصيف؟ اكتبوا لي برضو كل ده في الكومنتات، عرفوني بتحبوا الشتاء اكتر ولا الصيف. انا واحده من الناس انا بحب الشتاء واجواء الشتاء، لكن مش بحبها في حاجات معينه، في العيا طبعا، في لان الاطفال الصغيرين واحنا يكبر لما بنعيا الواحد ما بيخفش بسهوله. و فهنا بقى عايزين ايه؟ نشوف بقى هنعمل ايه. عايزه اقول لكم احنا لازم نروق بقى تروية الشتاء. تروية الشتاء يعني ايه؟ بس الاول قبل تروية الشتاء انا لازم بقى ابدا اطلع. انا شلت شنطه واحده او يعني حبه هدوم صغيرين جدا من الصيفي، فعايزه اشيل بقى صراحه بقيه هدوم الصيفي اللي هي صيفي قوي، اللي هي مش هينفع ان احنا نلبسها طبعا في الشتاء، والحاجات اللي تنفع اللي هي الخريف الخفيفه شويه اللي نقدر نلبسها. عشان انا مش متعوده ان انا ما بحبش ان انا البس حاجات تقيله قوي. إيه إيه، يعني في اجسام بتبقى براده قوي، وفي اجسام ما بتبردش قوي. يعني اكيد ببرد وكل حاجه زي الناس كلها، بس ما بحبش البس هدوم كتير، بحس ان انا مخنوقه، بتخنقني. انا كده بقى مين زيي مش عارفه. فانا متهيألي ان في ناس كتيره زيي، فبحب ان كل هدومي بتعتبر خريف، ما عنديش هدوم شتوي. ما تلاقوليش عندي هدوم شتوي. حتى لما بحب اخرج مثلا او البس هدوم شتويه وكده، ما تلاقونيش بقى لابسه الحاجات الصوف والهايكول والجواكت، لا، حاجات خفيفه برضو. فكملوا معايا بيت الفيديو، ولو ما عملتوش اللايك هزعل منكم جدا جدا جدا، لان الفيديو اللي فات انا زعلانه جدا ما عملتوش لايكات كتير، فالفيديو ما اتشافش ماشي. وانا زعلانه منكم صح، انا مخصموكم وانا بكلمكم ليه بقى وعماله ارغي معاكم واقول لكم انا مخصموكم، لازم تصالحوني، تنزلوا تعملوا اللايك، ولو ما اشتركتوش كلكم تشتركوا في القناه. علشان النهارده عايزه اقول لكم بقى هنعمل غدا ايه واكل ايه النهارده. كملوا معايا بيت الفيديو، اوعوا تروحوا في اي حته، قولوا لي بقى وصلتوا للدقيقه كام. هنا الدقيقه 9، فقولوا لي بقى وصلتوا للدقيقه كام وكنت بعمل ايه عشان اعرف ان انتوا وصلتوا لغايه هنا. وكملوا معايا بقيه الفيديو، تمام؟ لازم الفيديو يكمل للاخر، اوعوا توقفوا الفيديو. وبرضو عايزه اقول لكم ان في القناه التانية في فيديو تاني خالص، لو حابين تشوفوا لي فيديو تاني هتلاقوا في القناه التانية فيديو تاني خالص. تشرفوني طبعا اكيد وهتنوروني لو موجودين طبعا هنا وهناك. فيلا بينا بقى. هنا خلصت الركن، الحته اللي في الانتريه هعمل دي معاكم خفيف خفيف كده. يعني انا مش هكملها معاكم لان الكاميرا فصلت، وانا ما اعرفش ان الكاميرا فصلت طبعا، لان تليفوني بيفصل ساعات الكاميرا وانا ما باخدش بالي، وبنسى ساعات ان انا ابص على التليفون اشوف شغاله ولا مش شغاله الكاميرا. تمام، بس كده انا الحته دي يعتبر خلصت خلاص. بشوف بقى هعمل ايه تاني. هنزل بس الترابيزه دي عشان شكلها مش لطيف كده. ويلا بينا اقول لكم بقى انا عملت اكل ايه النهارده وغدا ايه النهارده، لاني هنا كده الكاميرا كانت فصلت خلاص.
النهارده بقى نعمل فيش طاووق، واكله خفيفه واكله حلوه وكل الاطفال بيحبوها، واحنا يا كبار طبعا بنحبها جدا جدا. بتجيبوا شيش طاووق عباره عن قطع من الفراخ، من الوراك ومن الصدور بتاعه الفرخه. مش هتنفع صدور بس ومش هتنفع وراك بس، عايزين تعملوها وراك بس ينفع، لكن صدور بس ما بتنفعش، ان اللحمه بتاعه الصدر بتبقى ناشفه وقاسيه كده شويه. وهنا بقى بنتبلها بالزبادي والتوابل بتاعتنا المعتادة بتاعت بلدنا اللي احنا عارفينها ومتعودين عليها. انا ما بحبش اتكلم عليها كتير علشان دي تختلف اراء، دي اراء واذواق زي ما قلت لكم، وهفضل اقول لكم كل فيديو. حطيت التوابل بتاعتي اهو على الزبادي، وكنت بقى طبعا نقع الفراخ حلو جدا وغسلاها غسله نضيفه جدا كده، تنقعيها وتغسليها عشان مبقاش فيها ريحه زفاره وانتي نفسك ما تقرفيش وعيالك ما يقرفوش. ودي بنحضر التتبيله بتاعتها اهو. واوعي تنسي الملح، تملحي اكلك حلو علشان يطلع من الطعم ويطلع حلو كده وجميل. بس كده اهو. تتبلي بقى الفراخ وتقعدي تقلبيها حلو جدا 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 زي ما احنا شايفين. تدخلي كل التتبيله في اللحمه بتاعه الفراخ كلها، وتسيبوها ساعتين 3 4. كل ما تسيبوا اي لحوم في اي تتبيله بتبقى جميله. هنا بقى كده الخل بتاعي لازم يتحط في ميه، لازم يتحط في ميه. و قطعت بصل كده شرايح، هتقطعي بصل، هتقطعي اي خضار بتحبي تحطيه كله نفس المقاس ونفس السوا، علشان لما تحطيه في الخله يبقى كله مقاس واحد والشكل يبقى لطيف، والاكل يستوي معاكي كله يستوي مع بعض. مبقاش الخضار لو اتقطع كبير جدا مش هيستوي. فنفس المقاس بتاع الفراخ نفس المقاس بتاع الخضار. وهتحطي مثلا حتة فرخة، حتة فلفل ألوان بقى، حتة بصلاية، ترجعي يعني كده لغاية ما تخلصي. بصي يبقى ده المنظر، منظر لطيف جدا وحلو قوي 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 قوي، وبيعجب الأطفال قوي. حاولوا ان انتوا لو عيالكم ما بياكلوش مثلا، ولادكم، الفلفل الالوان ده مفيد جدا جدا جدا، فبتحطوه في الاكل اللي زي كده مش هيحسوا بيه وهيطعموا. بس عايزه اقول لكم حاجه مهمه هنا ما اتعملتش في الفيديو. الخضار تبلوه، ما تحطوش الخضار مش متبل علشان يبقى متطعم كده وحلو وجميل. اي صينيه تيفال عندك، مش لازم صينيه زي دي، لان صينيه زي دي يعني انا متاكده ان هي بتتلسع او بتلزق. اي صينيه تيفال عندك، اي صينيه جريل عندك، هتعملي فيها بقى كده وتحطي مثلا رشه زيت، هتطلعيه جميل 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 وطعمه جميل. وتعملي جنبه بقى شويه رز كده بسمتي كده، اللي هو اللي بالتوابل بقى وكده. يعني بصوا، أكلة خطيرة خطيرة خطيرة، جربوها هتعجبكم جدا جدا. ولو عايزين أي وصفة أكل معينة طبعا هتكتبوا لي في الكومنتات. أنا حد كتب لي عايزين المحشي، أنا هعمله حاضر عيني ليكم. ولو عايزين أي وصفة أي حاجة مكسلين تعملوها، حابين ان انتوا مش عارفين الطريقة، قولولي على طول وانا هعملها لكم عيني ليكم. انا ماليش غيركم، بحبكم جدا جدا وبشكركم جدا. لو وصلتوا معايا الفيديو لغايه هنا لازم تعرفوا ان انا بحبكم ماليش غيركم في الدنيا طبعا، اكيد بعد ربنا. هتوحشوني جدا جدا الفيديو بتاع بكره، وعايزه حماس وعايزه لايكات كتير كتير عشان انزل لكم فيديو كمان. بتوحشوني جدا وعايزه اتكلم معاكم كل يوم. انتظروني بكره واقول لكم سلام. باي باي.